كولر كمان كان ليه تعليقات كالعادة بعد المباراة، وهو كان بيتكلم ان الفوز ده كان مهم جدا، وان هو مهم كمان خاصة ان انت قبل او التوقيت تحديدا قبل السفر يعني لجنوب افريقيا ومواجهة سان داونز في دوري ابطال افريقيا. خلينا نروح نتابع جزء من تصريحات كولر لان هو امبارح اتكلم كلام مهم جدا، ونرجع نكمل. Das war ein schwieriges Spiel für uns. كان ماتش صعب بالنسبة لنا. Wir wussten, dass das nicht einfach wird. Wir hatten كنا عارفين انه هيبقى ماتش صعب علينا. Wir hatten einen sehr guten Start mit dem Elfmeter frühzeitig und dann nach 20 Minuten mit dem 2-0. بدأنا الماتش كويس، جبنا ضربة جزاء في الأول خالص، وبعدين جبنا جون تاني وبقى 2-0 والأمور المفروض تبقى أسهل. Aber dann ist der Gegner leider zurückgekommen auch mit vor der Halbzeit noch mit einem Gegentor. لكن للأسف، بقول للأسف طبعا، المنافس قدر ان هو يرجع ويجيب جون في اخر الشوط الاولاني يرجعه للمباراه تاني. Sieg retten, dass wir das über die Runden bringen und ja, natürlich auch nicht allzu viel Kraft brauchen, weil am nächsten Samstag ist dann natürlich das Topspiel, wo wir hundertprozentig Leistung bringen müssen. وكان مهم بالنسبه لنا، وانا سعيد بده ان احنا قدرنا ننقذ الفوز بتاعنا باقل مجهود ممكن. كان مهم جدا ان احنا نوفر طاقتنا في ماتش النهارده قدر الامكان، عشان عندنا ماتش يوم السبت، ماتش كبير جدا، ماتش صعب جدا وعايز مننا كل حاجه. So sind wir froh über den Sieg und die drei Punkte. وعشان كده احنا سعداء بالفوز وبالتلات نقاط. Ja, also lange Bälle, wir wollten natürlich oder wir möchten auch gerne lange Bälle drin haben, nicht nur. Aber es ist auf diesem Platz auch schwierig, wirklich technisch hochstehen, am Boden spielende Bälle zu spielen, weil er halt nicht sehr eben ist. Und das macht das technische Fußball schwierig. بالنسبه للكره الطويله مطلوبه مع الكره، مش هي ما بتلعبش بس على الارض، ممكن من حين لاخر تلعب كره طويله، لكن ارض الملعب زي ما انتم شايفين صعبه جدا جدا ان اي حد يعرف يلعب كره على الارض بيها. ملعب سيء جدا وحالته ما تسمحش ان الواحد يقدر يلعب كره على الارض او انها تبقى كره تتحرك بشكل سهل على الارض. Wir wollten auch natürlich lange Bälle spielen, wenn das möglich ist, aber nicht auf die Köpfe der gegnerischen Verteidiger, sondern dass sie hinter der Abwehr runterkommen. عايزين اما كرة طويلة تتلعب عند الضرورة، ما تنزلش عند راس مدافعين الخصم، ولكن تبقى توصل لظهر المدافعين. ده كان الغرض لو الكرة الطويلة تلعب. Oder wir haben es nicht, wir haben es zu wenig lange gespielt. Oder zu wenig, dass sie hinter der Verteidigung. وهنا في حاجتين، يا اما مدافعين المنافس كانوا كويسين جدا فبيقدروا يقطعوا الكور دي بشكل كويس، او لعبتنا ما كانتش قادره توصل الكوره للمنطقه اللي المفروض الكوره توصل لها بالقدر الكافي. Ich wollte da einen Wechsel machen, weil es mir zu hektisch war und er nicht jetzt irgendwie da viel Ruhe reingebracht hat und darum habe ich كنت عايز اعمل تغيير عشان خاطر كنت عايز هدوء شويه بالكوره ونكون نسيطر على الكوره اكتر شويه، كنت حاسس ان في تسرع منه شويه، كنت عايز حد يكون يقف على الكوره اكتر او يكون اهدى في الكوره معانا.